مساء الخير على حضراتكم. سؤال جاي لي اعمل ايه في معاينه الاستلام ومحضر الاستلام. اولا الف مبروك عليك وحدتك الجديده. لما تستلم الوحده بتاعتك ان كانت كورن شيل او سيمي فينيشد او فولي فينيشد، انت لازم تتابع شويه حاجات قبل ما تمضي على محضر الاستلام. اول حاجه حاله التشطيب. بمعنى ايه؟ لو انت مستلم كورن شيل او سيمي فينيشد بتتابع حاجه واحده بس: الواجهات. انت عندك بلكونات بتستلمها وشبابيك بتستلمها، فبتتابع الالوميتال متسكك كويس، في ازاز منه مكسور، الهاندرل بتاع البلكونه مظبوط ولا لا، لو معمول بسيراميك السيراميكه سليمه ولا في حاجات مكسره. لان في اوقات ان الشركه بعد ما بتسلم بيبقى في حاجات بتقع السطوح فوق، فممكن تكسر لك جزء من الواجهه دي، ما تستلمهاش. لو حضرتك بقى بتستلم كامل التشطيب، ده بقى اللي هنكمل عليه باقي الفيديو، لان دوت هو اللي فيه تفاصيل كتير قوي. تابع السيراميك، شوف السيراميك دنيته وصلت لغايه فين، في حاجه مكسره امشي كده دبدب على الارض، شوف في حاجه مطبله ولا لا، شوف الزوايا لان دي معظم الوقت هي دي اللي بيبقى فيها مشاكل. الدهانات، حاله الدهانات عامله ازاي، شوف في حاجه مقشره، في دهانات من ابقبه ولا لا. كهرباء، نقطه الكهرباء دي مهمه قوي. امشي شغل كل الاكباس، خد معاك لمبه بيان بفيشه وجرب كل البرايز شغاله ولا لا، ما تسيبش حاجه الا لما تجربها. الميه والسباكه، بص من اكتر الحاجات اللي بتتعب العميل اللي بيستلم متشطب بعد ما بيستلم هو السباكه. اتاكد ان مفيش حاجه مسربه. تتاكد منها ازاي؟ انزل بص على الشقه اللي تحتيك، في حاجه مسربه من عندك ولا لا. تعين بسباك يكون معاه كاشف للميه في تسريب ولا لا. شوف الحيطان عندك لو فيها نشع، يبقى اكيد في عندك ميه مسربه في الحيطان. لان انت بعد ما تستلم والسباكه بايظه هتعيد على حسابك كلها. معنى تعيد على حسابك معنى كده ان انت هتعمل سيراميك من جديد، هتعمل سباكه من جديد، ممكن خامات تشطيب من جديد، وده معنى كده ان انت ما استلمتش متشطب. وحاجه كمان المساحه، قيس المساحه بتاعتك. انت لو واخد مع العقد بتاعك الكاد بتاع الشقه، قيس المساحه اللي في الكاد، شوف المساحه اللي في الكاد قد ايه وقيس اللي في الشقه وطابق مع بعض. وحاجه كمان، شوف الشقه فيها اي تعديلات من جوه ولا لا، يعني التقسيمه بتاعت شقتك من جوه هي ولا في حاجه مختلفه. لازم تتابعها كويس النقطه دي. وحاجه كمان تتابعها كمان في وقت التسليم بتاعك: العماره، المناطق اللي هي الاماكن الانتفاع المشترك ما بينك وبين اللي حواليك. لو معاك الرسومات وانت بتمضي العقد بتاعك للفلور بلان نفسه، شوف الكوريدور بتاع توزيع الشقق هو ولا لا، ولا جايين على المساحه فيه. الاسانسيرات، عدد الاسانسيرات موجود هو، المساحه بتاعت السلم هي ولا لا. المنور بتاعك مستلم منور واسع زي ما كان في الرسومات ولا صغير. لو في اي تغيير من الحاجات اللي بقولك عليها دي ما تمضيش. ليه؟ لانك هتتكلف كتير قوي، ما استلمتش الوحده بتاعتك. لو في اي تغيير من الحاجات دي ما تمضيش محضر الاستلام بتاعك، واكتب كل حاجه انت عندك تعليق عليها، اكتبها في محضر الاستلام قبل ما تستلم. يعني المحضر اللي انت بتقول عليه فيه مشاكل كذا كذا كذا، اكتبها كلها وخد منه كوبي، وربنا يوفقك والف الف مبروك على وحدتك. ما تنسوش تعملوا لنا فولو او سبسكرايب عشان تتابع كل جديد في السوق العقاري.